إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بذري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا رب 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 يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غناء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غناء ارحم من رسول ما له الرجاء وصلاحه البكاء وصلاحه البكاء يا سابق النعم يا دافع النغم يا نور المستوحشين في الظلام قف على خدمتك جوارحي واشتد على العزيمة جوانحي واشتد على العزيمة جوانحي قف على خدمتك جوارحي اغفر لما لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء فإنك فعال لما تشاء يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين يا